شقد حلو بهاي الاجواء المطريه تاخذ لك شوية كرزات وتفتر بباب الشرجي، بس رايد لك كرزات قوية. انا اقول لكم وين تروحون، يم كرزات جدو، راح تلقون عند المشكل والزبيب الامريكي والتشيلي، عنده ربع كيلو ونص كيلو وكيلو طبعا. وعنوانه صاير باب الشرجي يم البالة مال الملابس. وبعد رحنا غدنا الكرزات وقبل توجهنا لحديقة الأمة، وهاي الورود استقبلتكم يا ورود. أول ما دخلت لحديقة الأمة شفت التغيير 100%، وصراحة كلش انبهرت من الجمال والترتيب. والشيء الأحلى اللي شفته، شفت العوائل محافظين على نظافة المكان، والمكان كان كلش كلش نظيف. وأكيد هيجي قعدات لازم الكرزات حاضرة وياكم. أتحداكم تعرفون هاي شنو اسمها. واكيد من تخلص تروح تاخذ جولة بالباله، وهنا من ابوك يقول لك جيب الشسمه، هنا تلقوني شسمه. وبعد.